سلام خياتي، مرحبا بكم في قناتي حلويات ام محمد الاقتصادية. اليوم طليت عليكم بلاتاي صحراوي على قانيه، يجيكم روعه بهذيك الرغوه اللي تزيد له بنه على بنه، ويجيكم ناجح 100% مع كل الاسرار والتفاصيل باش تنجحوا فيه، ويجيكم بزاف هايل يوالم لسهراتكم ولوالماتكم. اذا جربتوه على بالي راح يشربوا ويعاودوا من كثرة البنه تاعو. partager الفيديو مع الاحباب والاصدقاء اللي تعمل فائدة، والصلاة على الرسول، وكثروا لي من les j'aime حبيباتي. ونبداو بسم الله المقادير وطريقه التحضير. بسم الله خياتي، انا عندي هنا كاس ناقص ربع تاع لاتاي، اي نوعية كانت عندكم. الحاجة الاولى خياتي، هنا عندي ماء يكون غالي، غليت الماء تاعي، نغسل لاتاي تاعي هذا مليح، غسلوه مليح لاتاي تاعكم. انا غسلت هذا لاتاي تاعي كما راكم تشوفوا، نغسلوه مليح ونروحو نصفوه. l'astuce الاولى باش اللاتاي تاعكم ينجح معاكم، لازم تغسلوه مليح وتصفيوه هذاك الماء تاعو، ونولو باش نخدمو لاتاي تاعنا. هنا خياتي صفيت لاتاي تاعي كما راكم تشوفوا، وخليت غير هذاك الورق تاع لاتاي تاعي. دوكا هنا نعاودو نرجعوه في الكسرونه تاعي اللي يكون فيها الماء غالي. انا هنا استعملت ريتله تاع الماء مع كاس ناقص ربع تاع لاتاي كما راكم تشوفوا. نديروا الكسرونه تاعنا فوق النار على نار قليله، خلوا الكسرونه تاعكم على نار قليله، ما تقولاش الفرن، خلوه على نار قليله. هذا هو السر تاع لاتاي باش يجيكم بزاف هايل ويجيكم مجمر روعه روعه. لاتاي اذا قويتو للفرن راح يتحرق وما راحش يجيكم لاتاي كيما تاع اصحاب الصحراء ولا كيما الصحراوه كيما نقولوا حنايا. لاتاي تاعي بعد ما خليته نص ساعة على نار قليله، شوفوا خياتي خلوه نص ساعة، انا خليته حوالي نص ساعة حتى 45 دقيقة على نار قليله، وخليته يتبخ غير بالعقل. هنا خياتي شللت النعناع تاعي اللي يكون خضر، ومن الاحسن يكون النعناع يابس، اذا عندكم يابس تعملوا نعناع يابس احسن. هنا خياتي نديروا كمية من السكر، انا درت هنايا حوالي 4 مغارف تاع سكر، وانتم السكر تتحكموا فيه كما حبيتوا، تحبوه يكون حلو ولا تحبوه يكون موس رايح للمروره، كل واحد كيفاش يحبو. هنا خياتي شوفوا لاتاي تاعكم كيفاش يجيكم روعه، يجيكم بزاف هايل لاتاي وعليه الكلام. اذا ما كانش هكا لاتاي تاعكم ما يتسماش لاتاي، يتسمى tisane. هنا خياتي نفرغوا لاتاي تاعنا كما راكم تشوفوا. هذا مشهورة في la famille تاعي وتاع الزوج بهذا لاتاي في المناسبات تاعهم، يجي بزاف بنين، يقعدوا يسقسوا على مولات اللي طيباتو، وتاني يقعدوا يقولوا زيدوا لنا، يجي بزاف بنين وروعه. لاتاي عالمي، على بالي اذا جربتوه ما راحش تستغناو عليه. جربيه للزوج تاعك وهكا ما يزيدش كامل يروح يشريه من برا. هذا لاتاي بزاف هايل والطريقة تاعو سهلة كما شفتوا، تبعوا غير les astuces والطريقة هكا باش ينجح معاكم ويجيكم لاتاي على الكيف ويجيكم بزاف روعه. تحضروه لوليماتكم لمناسباتكم لسهراتكم تجمعاتكم العائلية. هنا خياتي قعدوا تبدلوا في لاتاي تاعكم هكا من الكسرونه للطاس هكايا حتى تلقاو هذا لكم هذيك الرغوه وتحسوا بلي تسكر لكم. وهذه الطريقة اقعدوا ديروا فيها حوالي 5 دقائق ولا 10 دقائق. هذه الطريقة مهمة باش لاتاي تاعكم ينجح معاكم ويجيكم لاتاي وعليه الكلام ويجيكم لاتاي روعه. شوفوا خياتي يدير لكم هذيك الرغوه روعه روعه ويجيكم واحد لاتاي بزاف هايل. قد ما نشكره لكم ما نوفيلوش حقه، ان شاء الله تجربوه. خياتي انا هنايا دقتو جاني شوية مر، اذا تحبوه نتوما موز خلوه كيما راه، واذا تحبوه حلو كيما انايا زيدوا له السكر. هنا خياتي نزيدوا الكمية الثانية تاع السكر، زدت غير 2 مغارف برك تاع السكر، ونزيدو نخلطو. خياتي هذه العملية قلت لكم ديروها مده 10 دقائق ولا 5 دقائق هكا باش يتخلط معكم لاتاي مليح ويتسكر لكم ويجيكم لاتاي هايل. ولي خياتي على la voix راني مريضه ب la grippe، قلت ولا غير نصور الفيديو هذا مع خياتي هكا باش يستفادوا كامل، تولوا طيبوا لاتاي بالطريقة الصحيحة ويجيكم لاتاي وعليه الكلام ويجيكم روعه. جربوه لوليماتكم مناسباتكم، راح تولوا مشهورين كما وليت انا مشهورة بهذا لاتاي، يجيب بنه عالمية. خياتي هنا نجيبو البقراش تاعنا تاع لاتاي، نفرغو فيه الكمية تاع لاتاي تاعي. انا خياتي درت ريتله تاع الماء، يعني بعد ما غلالي لاتاي تاعي بقات لي نص ريتله، نص ريتله تروح لكم كامل في الطياب. خياتي نفرغوا لاتاي تاعنا في البقراج كيما راكم تشوفوا، ونروحوا نشوفوا لاتاي تاعنا كيف كيف. هنا خياتي درت لاتاي تاعي في السنيوه مع الفناجل كيما راكم تشوفوا، مع وريقات تاع النعناع. هنا يا خياتي نفرغوا على الطريقة الصحراوية، يجيكم لاتاي رائع بواحد الرغوه تزيد له بنه على بنه. على بالي اذا درتيه للتجمعات العائلية تاعكم وسهراتكم راح يكثر عليه الطلب ويجيكم بزاف هايل، والبنه تاعو عالمية. كثري لي من les j'aime وال partage الفيديو مع احباب الاصدقاء اللي تعم الفائدة، commentaire شباب كيما نتوما، وانتظروني في فيديوهات اخرى. وسلام حبيباتي.